Little Big Stars مع ياسر القحطاني. من 20 سنة أحاول ولا قدرت أجيب لون واحد. أرفع عليك علمك أنا. 4 مواهب جديدة. زي ما وعدتني أنتم أخوانك الحين إنكم تعلموني. إيه. يلا حطني أول درس. تابعوا. لا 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 مو تابعوا. Code Light Shop. هقول لك على حاجة حلوة، تعالى نرقص على الغنوة. Little Big Stars، نجوم صغار، غداً 11:00 بتوقيت بغداد على MBC العراق.